دومينيك جونسون ما بينجح بالمحاولة، ال rebound دفاعي لمروان زيادة. والتر هاج بيروح على السلة. انت شو؟ انت مين يا والتر؟ والتر هاج فوق الطبيعة، والتر هاج فوق الطبيعة، والتر هاج. لاحظوا شو عمل والتر هاج، لاحظوا الإعادة، ما حدا عم يقدر يوقفه. والتر عم يسجل نقطته ال 38، هيدا رقم قياس جديد ببطولة لبنان لكرة السلة لموسم 2018 2019. وضجة يا دنيا من جديد، وضجة قد ما بديك. والتر عم يعمل يلي ما بينعمل بالبطولة.